طلاب أولى إعدادي لغات، أهلا بيكم. إن شاء الله النهاردة هنكمل lesson 2 math comparing and ordering rational numbers. هنحل إن شاء الله كل الإكسرسايز بتاعت كتاب المعاصر. lesson بسيط جدا وفي نفس الوقت مهم، لأن إن شاء الله الليسونز اللي بعديه في نفس اليونت بتعتمد عليه يعني. فإن شاء الله الموضوع يكون سهل ونحل الأسئلة كلها مع بعض. Let's start. طيب comparing and ordering rational numbers. اوكي، احنا عرفنا في الليسون اللي فات يعني ايه rational numbers. هي مستر بتكون في الفورم a over b such that ان ال a وال b دول numbers belong to z and b اللي هي الدينومينيتور لازم يا مستر يكون not equal 0. يعني عرفنا ان ال r اللي هي ال q دي اللي هي rational numbers بيكون فيها يا مستر اي counting، اي natural، اي integer، اي fraction، اي decimal، اي percentage، دول كلهم بيكونوا موجودين في الكيو اللي هي rational numbers. جميل جدا. النهارده ان شاء الله هنعمل comparing وهنعمل ordering للrational numbers. طب تعالوا first اول حاجه نعمل complete by rational numbers on the number line. بيجيب لي number line ويقول لي السكويرز الفاضيه دي عايزين نعمل لها ايه؟ complete. ده في كتاب المعاصر ان شاء الله. طيب هنعمل ايه؟ بكل بساطه انا لو لاحظت كده اهو هلاقي ان الفراكشنز كلها الدينومينيتورز بتاعها equal 3. يبقى انا لازم اخلي all numbers على النمبر لاين بتاعي لازم يكونوا الدينومينيتورز بتاعتها 3. يعني الزيرو ده يا مستر ممكن اكتبه 0 over 3. طب اللي بعديه اكيد اللي بعديه هيكون 1 over 3، واللي بعديه هيكون 2 over 3. ال1 ده هنخليه 3 over 3. ما فعلا يا مستر 3 over 3 equal 1. طب بعد 3 over 3 هيبقى 4 over 3، 5 over 3، ال2 دي هتكون 6 over 3. جميل جدا. فانا كتبت الانسرز بتاعتي في البارت البوزيتيف. طب تعالى نعمل البارت النيجاتيف. نفس اللي عملته في البوست اعمله في النيجاتيف. 0 over 3 يبقى نيجاتيف 1 over 3، نيجاتيف 2 over 3. ال1 ده هيبقى نيجاتيف 3 over 3، نيجاتيف 4 over 3، نيجاتيف 5 over 3، وال2 دي اللي هي نيجاتيف 6 over 3. نفس النمبرز بالظبط يا مستر بس بتكون بالايه؟ بالنيجاتيف. طيب نمبر 2 لو لاحظت برضه هلاقي كل الدينومينيتورز يا مستر الفراكشنز اللي عندي كل الدينومينيتورز بتاعتها ايكوال 6. يبقى نخلي الزيرو دوت هنخليه 0 over 6، يبقى 1 over 6، 2 over 6، 3 over 6. نخلي دي 4 over 6، 5 over 6، وطلع في الاخر عندي ال1 اللي هو ال 6 over 6. طيب نفس اللي عملت في البوست عمله في النيجاتيف. 0 over 6 يبقى نيجاتيف 1 over 6، نيجاتيف 2 over 6، نيجاتيف 3 over 6، نيجاتيف 4 over 6، ونيجاتيف 5 over 6 مكتوبة، وال1 ده اللي هو نيجاتيف 6 over 6. طيب يعني كده يا مستر انا لو جه قال لي اعمل ريبريزنت الفراكشن اقدر اعمل ريبريزنت اني فراكشن عندي؟ قال لي مظبوط. النمبر لاين في هول نمبرز، في فراكشن نمبرز، في ديسمال، في بوزيتيف وفي نيجاتيف. زي ما هنشوف في الاكسرسايز التاني بقى بيقول لي ايه؟ بيقول لي represent each of the following rational numbers on the number line. يعني هيديني شويه نمبرز ويقول لي اعملها represent على النمبر لاين. طب تعالى نحل نمبر 1 اللي هي third. قال لي انا هعمل النمبر لاين بتاعي عادي ويجي نمبر 1 واحط في الميد الزيرو وفي الرايت بيكون البوزيتيف. يعني ادي 1 2 3 4 and 5، وفي الليفت بيكون نيجاتيف، نيجاتيف 1، نيجاتيف 2، نيجاتيف 3، ونيجاتيف 4، ونيجاتيف ايه؟ ونيجاتيف 5. طيب هعمل ايه دلوقتي بقى يا مستر؟ انا هتشيك عندي اشوف كده المساله الدينومينيتور بتاعتها كام؟ قال لي هو 1 over 3 يعني الدينومينيتور 3. هعمل نفس ما عملت في الاكزامبل اللي فات. يعني الزيرو ده يا مستر هيكون 0 over 3، ال1 ده يا مستر هيكون 3 over 3، ال2 ده هيكون 6 over 3، وهكذا. طيب النيجاتيف 1 قال لي هيكون نيجاتيف 3 over 3، النيجاتيف 2 قال لي هيكون نيجاتيف 6 over 3. طيب نقف لحد كده. هو طالب مني 1 over 3. يا ترى 1 over 3 between any fractions من الفراكشنز اللي انا كتبتها دي؟ قال لي هي اكيد between ال 1 0 over 3 وال 3 over 3، لان انا عارف 0 over 3 و 3 over 3 بينهم 1 over 3 and 2 over 3. يبقى انا هنا يا مستر between ال 0 وال 1 ممكن اكتب الانسر بتاعتي between ال 0 وال 1 هيكون هنا كده هو الانسر بتاعتي اللي هي 1 over 3. دي كده الانسر بتاعتي. طب عرفت منين يا مستر انها هنا؟ لان between 0 over 3 and 3 over 3. قال لي 0 over 3 after 0 over 3، 1 over 3 after 1 over 3، 2 over 3 after 2 over 3، 3 over 3. طب انا قلت 1 over 3 اللي هي الانسر بتاعتي، خلاص يبقى كده. طيب
تعالوا نحل 2. 2 بالنيجاتيف يبقى اكيد هيكون في البارت بتاع النيجاتيف. نكتب نفس النمبر لاين يا مستر. 0 1 2 3 4 and 5. الناحية التانية يكون نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 ونيجاتيف 3 ونيجاتيف 4 and نيجاتيف 5. طالب مني يا مستر نيجاتيف هاف. هي الدينوميتر عندي هنا اهو 2. طب ما هو نفس اللي عملناه نعمله هنا اهو. الزيرو ده يا مستر هيكون 0 اوفر 2. ال1 ده هيكون 2 اوفر 2 وال2 هتكون 4 اوفر 2. نفس الكلام هعمله في النيجاتيف. طيب يبقى نيجاتيف 2 اوفر 2 والنيجاتيف 2 هتكون نيجاتيف 4 اوفر 2 لان نيجاتيف 4 اوفر 2 ايكوال نيجاتيف 2. طيب المفروض دلوقتي اعمل ايه؟ اشوف النمبر بتاعي اللي هو عايزه اللي هو نيجاتيف هاف. هو اكيد في البارت بتاع النيجاتيف يا مستر. جميل جدا. طيب نيجاتيف هاف اكيد بتوين ايه وايه؟ لو لاحظنا كان عندي 0 اوفر 2 اكيد before 0 اوفر 2 هيكون نيجاتيف 1 اوفر 2. before نيجاتيف 1 اوفر 2 هيكون نيجاتيف 2 اوفر 2 وهكذا. يبقى المفروض برضه between 0 and نيجاتيف 1. يبقى انا هعمل الانسر بتاعتي هنا between 0 and نيجاتيف 1 اللي هي تكون نيجاتيف هاف. بس كده واعمل ايه؟ سيركل على الانسر بتاعتي دي كده. ده كده الانسر ايه؟ ده كده الانسر بتاعي. طب جميل جدا يا مستر. تعال نشوف نمبر سي نحلها ازاي. دي كده كانت نمبر 2. تعال نحل اكزامبل مختلف شويه. يعني تعال نحل مثلا نمبر 6. تعال نحل نمبر 6. المشكله بقت الانسرز كلها بتبقى ذا سيم. انا هعمل برضو النمبر لاين عندي 0 and 1 2 3 4 5 and so on and negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 and so on. طب ويت يا مستر، هي النمبر اللي عندي اصلا ده مش فراكشن، ده ميكسد، هو نيجاتيف 3 اند هاف. طب احنا نقدر نخليه يا مستر فراكشن؟ قال لي نقدر. ما نقدرش ليه؟ النيجاتيف بره هي زي ما هي. هعمل ايه؟ هعمل 2 تايمز 3 ايكوال 6. 6 بلس 1 ايكوال 7. فطلعت 7 اوفر 2. هل الكلام ده بتاعي صح؟ طب انا يا مستر ما بعرفش اعملها وعايز استخدم الكالكوليتور. قال لي مفيش مشكله، ممكن نستخدم الكالكوليتور ونقدر نطلع الحل. بدوس شيفت فراكشن نيجاتيف 3 1 اوفر 2 ونشوف الريزلت هيطلع لي ايه. لازم يطلع لي فراكشن. طلعت نيجاتيف 7 اوفر 2. ده زي ما طلعتها بالظبط. يبقى نيجاتيف 7 اوفر 2. طب تعالى نشوف بقى بنعملها. ده اكيد في البارت يا مستر بتاع النيجاتيف. يبقى مش مهم نكتب البوزيتيف، خلاص احنا اتعودنا. طب تعالى نكتب البارت بتاع النيجاتيف. نجيب القدر بتاعنا اهو. الزيرو ده الدورمتر عندي هنا 2. يبقى الزيرو ده كانه يا مستر 0 اوفر 2. طب وال1 النيجاتيف 1 سوري قال لي نيجاتيف 2 اوفر 2. طب والنيجاتيف 2 قال لي نيجاتيف 6 اوفر نيجاتيف 4 اوفر 2. طيب والنيجاتيف 3 قال لي نيجاتيف 6 اوفر 2 عشان يديني 3. طب وال4 قال لي نيجاتيف زي ما هي اهي. هو كام ديفايد 2 يديني 4؟ ها برافو 8. يبقى 8 ديفايد 2 عشان يديني ايه؟ يديني 4. ودي برضو 6 اوفر 2. طيب دلوقتي انا عملت كل النمبرز ووصلت لحد 8 نيجاتيف 8 اوفر 2 جريتر ذان السؤال بتاعي اللي هو نيجاتيف 7 اوفر 2. طب ما كده انا اقدر اطلع الحل بتاعي. يبقى نيجاتيف 7 اوفر 2 بتوين نيجاتيف 6 اوفر 2 اند نيجاتيف 7 اوفر 2. يعني الانسر بتاعتي يا مستر هنا كده اهو. يبقى نيجاتيف 7 اوفر 2 اللي هي اصلا نيجاتيف 3 اند هاف بتوين 3 ونيجاتيف 3 ونيجاتيف 4 اللي هي اصلا نيجاتيف 3 هاف. يعني بتوين نيجاتيف 3 وبين نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 4. وتقدروا تكملوا انتوا بقيه الكويشنز دي سهله جدا مفيش اي مشاكل. الديسمال دي ممكن نخلي الديسمال دي فراكشن. هيبقى 4 اوفر 10 ونعمل لها سمبليفاي هيبقى 2 اوفر 5 ونقدر نشتغل عادي. ابسولوت فاليو نفس الكلام، هنطير النيجاتيف ونشتغل مفيش اي مشكله خالص. طيب تعال نشوف بعد كده بيقول لي ايه. بيقول لي write the correct sign greater than or less than or equal negative half and 0. انا الحاجات دي بسيطه جدا ممكن نعملها بيولوجيك. نيجاتيف هاف وزيرو انهي جريتر نيجاتيف ولا زيرو؟ انا عارف يا مستر ان اي نيجاتيف بيكون ليس ذان الزيرو والزيرو لازم يكون جريتر ذان ايه؟ النيجاتيف. يبقى على طول هنا الجريتر هيكون ايه؟ الزيرو. الزيرو جريتر النيجاتيف لكن ليس ذان البوزيتيف. طب دي نيجاتيف 3 اوفر 4 اند 1 اوفر 4 وانا مغمض على طول البوزيتيف بيكون جريتر ذان النيجاتيف. حاجات لوجيك جدا. طيب نيجاتيف 4 اند هاف ونيجاتيف 5 اعملها ازاي دي؟ قال لي ولا كاني شايف النيجاتيف. يعني هنا في نيجاتيف وهنا في نيجاتيف ولا كاني شايفهم خالص. بقت 4 اند هاف و5 معايا 5 باوند ومعايا 4 اند هاف باوند. اكيد 5 باوند اكتر. طب دلوقتي لما احط النيجاتيف احط النيجاتيف ازاي بتتغير؟ ال5 مش هتكون جريتر، لا ال4 اند هاف هي الجريتر. يبقى نيجاتيف 4 اند هاف هتكون الايه؟ الجريتر. يبقى انا بشتغل بالمساله عادي كأن مفيش نيجاتيف. لو لقيت التو نمبرز نيجاتيف هشيلهم اخبيهم كده بايدي
وابدا اشوف المساله انهي جريتر. لما احط النيجاتيف بقى الجريتر ده يكون السمولر. طيب نمبر 4 اند هاف و5 لا دي احنا لسه عاملينها يبقى ال5 هي الايه؟ الجريتر. طيب ابسوليوت فاليو نيجاتيف 3 اوفر 2 قال لي الريزلت بتاعها 3 اوفر 2 وهنا دي هاف هنا في 2 و2 هيتكنسلوا مع بعض انهي بقى الجريتر 3 ولا 1؟ قال لي ال 3 يبقى ابسوليوت فاليو نيجاتيف 3 اوفر 2 هي الجريتر. طيب دي ابسوليوت فاليو ال 15 اوفر 2 هتنزل 15 اوفر 2 زي ما هي. دي ميكسد ممكن نخليها فراكشن ازاي؟ الدينومينيتور ذا سيم and make times plus 2 times 7 equal 14 14 plus 1 equal 15 15 over 2 دي برضه 15 over 2 يبقى ايه؟ طيب السؤال اللي بعده put the sign greater than or less than or equal in the space in each of the following نفس اللي فوق 1 over 4 1 over 6 هكنسل ال 1 with 1 لانهم equal زي بعض. هبص لل 4 وال 6 بس خلي بالي ان هم في الدينومينيتور وطالما في الدينومينيتور يبقى الجريتر از سمولر اند سمولر از جريتر يعني ال 4 هنا تكون الجريتر يا مستر 1 اوفر 4. طيب دي برضو يا مستر ميكسد عايزين نخليها فراكشن النيجاتيف بره اهي ال 2 زي ما هو و 2 تايمز 3 ايكوال 6 و 1 ايكوال 7 ودي نيجاتيف 20 اوفر 6. طيب انا شايف مفيش نمبرز زي بعض بس في نيجاتيف ونيجاتيف. طب تعالوا نعمل كده سيزور عشان نتاكد الحل بتاعنا هيكون ايه. هعمل سيزور واكتب الريزلت هنا اهو واعمل 2 تايمز 20 واكتب برضه الريزلت هنا 2 تايمز 20 ايكوال 40 بس بالنيجاتيف 6 تايمز 7 ب 42 42 بس برضه بالايه؟ بالنيجاتيف. انا عارف ان ال 42 جريتر ذان 40 بس لما احط النيجاتيف يبقى 40 نيجاتيف 42 ليس ذان ال 40 يبقى كده الجريتر هنا يا مستر نيجاتيف 20 اوفر 6. نفس الكلام هنا اهو هعمل سيزور 2 تايمز 5 ايكوال 10 بس في نيجاتيف 3 تايمز 7 ايكوال 21 بس برضه في ايه؟ نيجاتيف. انهي الجريتر وانهي السمولر؟ انا عارف ان ال 21 جريتر ذان 10 بس عشان في نيجاتيف يا مستر يبقى اكيد ال 10 هي الجريتر يبقى نيجاتيف 10 هي الجريتر. طيب دي ديسمال يا مستر نعرف نخليها فراكشن؟ قال لي 5 اوفر 10 ودي 2 اوفر 8 او ممكن اعملها سمبليفاي بالكالكوليتر عادي يعني. هعمل 8 تايمز 5 ب 40 2 تايمز 5 10 2 تايمز 10 20 سوري 2 تايمز 10 ايكوال 20 40 ولا 20 ها اكيد 40 يبقى ال 40 هي الجريتر اللي هي 0.5. ده برضه يا ميكسد يا مستر ميكسد لازم نخليه ايه؟ فراكشن الدينومينيتور ذا سيم 3 تايمز 1 ايكوال 3 3 بلس 2 ايكوال 5 يبقى 5 اوفر 3 ودي 9 اوفر 5 يعني مش هقدر احلها كده يا مستر لازم اعمل سيزور. هعمل 3 تايمز 9 3 تايمز 9 ايكوال 27 5 تايمز 5 ايكوال 25 يعني الجريتر اكيد ال 27. طيب اخر واحده 1.6 and negative 8 over 5 هي 1.6 اللي هي 16 اوفر 10 عادي اعملها بالكالكوليتر 16 اوفر 10 ودي هتطلع بقى الابسوليوت فاليو كده يا مستر تبقى 8 اوفر 5. هي 16 اوفر 10 دي ممكن نعمل لها سمبليفاي نعمل ديفايد 2 هيديني 8 اوفر 5 ودي برضو 8 اوفر 5 يبقى الانسر بتاعتي هتكون ايه؟ هتكون ايكوال. انا عملت سمبليفاي عادي او ممكن اعمل 1.6 على الكالكوليتر هيطلع لي على طول 8 اوفر 5 ودي برضو 8 اوفر 5 يبقى اختار ايه؟ ايكوال. الاسئله دي سهله جدا لكنها مهمه في نفس الوقت. طيب السؤال ده مهم برضو بيقول لي arrange the following rational numbers descendingly from the greatest to the smallest to the smallest يبقى ascending from the greatest to the smallest يعني الجي اللي هي ال greatest to the smallest اللي هي الاس. قال لي اول حاجه لازم افكر فيها احنا ممكن نحل السؤال ده بطريقتين. قال لي اول طريقه انا هكتب كل الفراكشنز دي على الكالكوليتر واشوف الديسنت بتاعها ايه وبعد كده اعمل arrange. دي طريقه بس انا ما بفضلش الطريقه دي. انا بفضل الطريقه اللي احنا بنستخدم بيها ايه؟ our mind. طيب نعمل ايه يعني؟ قال لي بكل بساطه لازم نخلي الدينومينيتورز اللي تحت دي are equals. الجريتست او الجريتست دينومينيتور هنا is 30 يبقى لازم اخلي ال 10 دي 30 وال 3 30 وال 5 30 وال 15 30. هل اقدر؟ تعالوا نشوف. طيب انا هنزل هنا اهو عشان اخلي ال 10 30 هعمل تايمز 3 يبقى هنا اعمل تايمز 3 يا مستر اب اند داون 3 تايمز 3 ايكوال 9 3 تايمز 10 ايكوال 30. طيب كوما 7 اوفر 30 اوكي زي ما هي انا عايز اصلا يكون 30. طيب نخلي بالنا ان النمبر اللي انا هنزله دلوقتي ده بالنيجاتيف فانا اكتب نيجاتيف عشان اخلي 3 30 هعمل تايمز 10 اب اند داون تايمز 10 اب اند داون يبقى 10 اوفر 30 كوما احط برضه نيجاتيف ال 5 عشان تكون 30 يا مستر هعمل تايمز 6 اب اند داون 1 تايمز 6 ايكوال 6 5 تايمز 6 ايكوال 30 جميل جدا. عشان اخلي ال 15 30 هعمل تايمز 2 اب اند داون 2 تايمز 4 ايكوال 8 2 تايمز 15 ايكوال برضه 30. دلوقتي انا اقدر اعمل ارينج بكل سهوله ومفيش اي مشكله هتقابلني. انا عايز اعمل ارينج بس خلي بالك انا عايز اعمل ارينج ايه؟ descending يعني from the greatest to the smallest.
بما ان هو from the greatest يبقى ال 2 نيجاتيفز دول هيكونوا في الاخر خالص. طيب بما ان الدينومينيتور كلها 30 فانا ممكن اكنسل ايه؟ ال 30 بتاعت الدينومينيتور كلها. ابدا ابص بس على النومينيتور، الجريتست نومينيتور هنا هو 9، محدش يقول لي 10 لان ال 10 دي بالنيجاتيف، ال 10 بالنيجاتيف ما ينفعش، انا هاخد الجريتست اللي هو يكون ايه؟ ال 9. بس انا مش هكتب بقى 9 اوفر 30، لا انا هكتب الاصل بتاعها، الاصل بتاعها 3 اوفر 10، يبقى انا اكتب 3 اوفر 10 كوما، هكنسلها كده اهو عشان خلاص اتاخدت. بعد كده هيكون يا مستر 8 اوفر 30، 8 اوفر 30 اللي هي كان اصلها ايه؟ اللي هي كان اصلها 4 اوفر 15، يبقى نكتب كده 4 اوفر 15 ونكنسل دي. بعد كده في 7 اوفر 30 اللي هي كان اصلها برده 7 اوفر 30 نكنسلها برده. دلوقتي بقى في اخر 2 نمبرز عندي بالنيجاتيف، يا ترى انهي الجريتست؟ نيجاتيف 10 اور نيجاتيف 6؟ قال لي بكل بساطه نيجاتيف 6 جريتر ذان النيجاتيف 10. طب نيجاتيف 6 دي كان اصلها كام؟ كان اصلها نيجاتيف 1 اوفر 5 نكنسلها، واخر حاجه خالص اند نيجاتيف 10 اوفر 30 اللي هي كان اصلها نيجاتيف 1 اوفر 3، نيجاتيف 1 اوفر 3. كده انا عملت الارينج عادي بكل سهوله. اقدر اعمله بطريقه ثانيه زي ما احنا لسه قايلين مع بعض، ان انا هعملها بالكالكوليتور ديسمال واعمل لهم ارينج عادي. طيب تعالوا نشوف السؤال ده مهم جدا، بيقول لي write a rational number in each of the following. نمبر 1 بيقول لي 2 اوفر 5، تعالوا نكتبه كده مع بعض. نمبر 1 2 اوفر 5 less than what؟ less than 3 over 5. قال لي بكل بساطه انا هكنسل ال 5 with 5 لان الدينومينيتور زي بعض زي ما بنشتغل عادي. فبص اب نومينيتور على النومينيتور يعني 2 و 3، ايه النمبرز اللي بين 2 و 3؟ ايه الراشونال نمبرز اللي بين 2 و 3؟ قال لي مفيش، لا غلط. قال لي في معلومه مهمه جدا ان في infinity numbers between any two whole numbers. again يعني لو عندي نمبر لاين كده اهو، او عندي هنا الزيرو وعندي هنا اهو ال1، ايه النمبرز اللي بين الزيرو وال1؟ ايه الراشونال نمبرز اللي بين الزيرو وال1؟ قال لي في واحد ممكن يقول لي مفيش يا مستر، لا في انفينيتي نمبرز، في نمبرز كتيره جدا ما اقدرش احسبها وما اقدر اعدها between الزيرو وال1. 0.1 0.2 0.3 0.4 0.100 0.125 كتير جدا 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 between الزيرو وال1 في نمبرز كتيره جدا راشونال نمبرز. طب هنا انا عايز بقى احط فراكشن هنا. طيب بما ان دي 5 ودي 5 فلازم الدينومينيتور برضه يكون 5، بس مفيش نمبر between 2 و 3، اعمل ايه؟ قال لي بكل بساطه انا هعمل ستيب من عندي كده اهو مهمه جدا. طالما ما لقيتش في نمبر between 2 و 3 بوت زيروز، هحط زيرو عند ال 2 وعند ال 5 وعند ال 3 وعند ال 5، لازم احط زيروز عند ال all numbers. دلوقتي بقت 20 and 30 ودي راحت في الدينومينيتور 50، فانا هكتب 50 زي ما هي، الدينومينيتور ذا سيم. What is the number between 20 and 30؟ قال لي في نمبرز كتيره 21 22 23 24 25، قال لي اختار only one number. يعني ممكن نختار مثلا ايه 25، يبقى طلعت 25 over 50. الانسر بتاعتي كده مظبوطه صح. طيب نمبر 2 اللي ما فهمش دي هيستوعب اكتر في نمبر 2. نيجاتيف 2 over 3 less than what؟ less than نيجاتيف 1 over 3. دلوقتي الدينومينيتورز 3 مفيش اي مشكله يا مستر، بس انا ملاحظ حاجه ان هنا 2 هي بالنيجاتيف، فانا الانسر بتاعتي برده بالنيجاتيف. هنا في 2 وهنا في 1، مفيش نمبرز between 2 و 1، يبقى بوت زيروز، احط 0 up down up down. بقت 10 و 20. What is the number between 10 and 20؟ 30 الدينومينيتور 10 20 ممكن يكون 11 12 13 14، ممكن اختار مثلا اختار 17، اي نمبر انا عايزه يعني. طيب نمبر 3 تعالوا نشوف نمبر 3 بتقول لي ايه. بيقول لي 1 over 8 less than what؟ less than 1 over 4. طب الدينومينيتورز هنا نوت ايكوال يا مستر، بس اقدر اخليهم ايكوال. ال4 دي عشان تكون 8 هعمل لها تايمز 2، ده لازم اول حاجه افكر فيها ان التو دينومينيتورز يكونوا ايكوال، يبقى 1 over 8 less than what؟ less than 1 times 2 equal 2 2 times 4 equal 8. اوكي بقت 8 و8 مفيش مشكله، بس 1 و2 مفيش نمبرز between ال1 وال2، يبقى نحط 0 زي ما است 0 0 0 0. دلوقتي الدينومينيتور عندي يكون 80 اهي، ونشوف what is the number between 10 and 20. قال لي 10 20 ممكن نختار مثلا 15. تمام. طيب نمبر 4 تعال نحل نمبر 4 فوق. قال لي عشان ال 7 تكون 14 هعمل لها تايمز 2 up and down، يبقى نيجاتيف زي ما هي اهي. 2 times 2 equal 4 2 times 7 equal 14. نفس الكلام هنا اهو نيجاتيف 3 over 14. تمام جدا يا مستر. عايز بقى النمبر between نيجاتيف 3 over 14 ونيجاتيف 4 over 14. مفيش نمبر between ال 3 and 4، يبقى احط 0 زي ما مستر. اكيد الانسر بتاعي بالنيجاتيف، ادي نيجاتيف اهي 140 الدينومينيتور زي ما هي
30 و 40 اختار نمبر بين 30 وال 40 وليكن 33. بس كده يبقى انا كده خلصت الانسر بتاعتي كلها. طيب تعالوا نشوف الاسئله دي بتتحل ازاي. نفس الاكسرسايز اللي فات، الاكسرسايز دي بس بشكل ايه احسن شويه، والاسئله دي بتيجي كتير جدا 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 فين؟ في الامتحان. نشوف نمبر 1 بس. نقرا الاول السؤال يا مستر. بيقول لي write two rational numbers lying between 1/2 and 4/5. بكل بساطه عشان نحل مساله زي كده او الاسئله اللي بالشكل دوت ليها طريقه معينه للحل. بعمل ايه؟ قال لي بكتب فراكشن من التو فراكشنز اللي عندي هنا وفراكشن التاني في الاخر كده اهو. واول حاجه لازم افكر فيها، لازم اخلي الدينومينيتورز زي بعض. طب ال2 هتكون 5 اعمل لها تايمز كام؟ مش هعرف. طب ال5 تكون 2 اعمل لها ديفايد كام؟ برضو مش هعرف. طب اعمل ايه؟ قال لي بما ان التو دينومينيتورز موجودين عندي 2 5 يبقى ال2 دي هعمل لها تايمز 5 اب اند داون، اند الدينومينيتور دوت هعمل ال5 اعمل له تايمز 2 اب اند داون. كأن الدينومينيتورز عندي كده توينز ما يقدروش يسيبوا بعض خالص. يبقى ال2 تايمز 5 وال5 تايمز 2 بس اب اند داون عشان ما انساش اعمل داون وما اعملش اب. طيب تعال نشوف الريزلت كده. 1 تايمز 5 equal 5، 2 تايمز 5 equal 10، بقت 5/10. تعال نشوف دي. 2 تايمز 4 equal 8 و 2 تايمز 5 equal 10. دلوقتي التو نمبرز هي مستر 5/10 و 8/10 زي الاكزامبلز اللي فات اللي هي بتاعت الجريتر ذان والليس. طب دلوقتي هل اقدر اطلع 2 fractions او 2 rational numbers between 5/10 and 8/10؟ قال لي ايزي جدا. دي 10 ودي 10 خلاص يبقى الدينومينيتورز عندي 10 10 هل في numbers between 5 and 8؟ يس 6 7 يبقى اكتب 6/10 and 7/10 يبقى الانسر بتاعتي 6/10 and 7/10. دول 2 انسرز لانه عايز 2 numbers. يبقى كده خلصنا ايه؟ نمبر 1 دي كده الانسر بتاعت نمبر 1. طب تعالوا نمسح الكلام ده ونحل نمبر 2. يلا بينا مسحنا اهو. تعالوا نحل نمبر 2. بيقول لي في نمبر 2 ايه؟ نيجاتيف 3/4 نكتبها هنا اهو، ونيجاتيف 2/3 برضه هنا اهو. التو دينومينيتورز مش زي بعض يا مستر بس اقدر اخليهم زي بعض بما ان هم توينز. يبقى ال4 دي اعملها تايمز 3 اب اند داون، وال3 دي اعملها تايمز 4 اب اند داون. وتعالى نشوف الريزلت هيطلع لي ايه. بس في نيجاتيف موجوده زي ما هي. 3 تايمز 3 equal 9، 3 تايمز 4 equal 12. النيجاتيف زي ما هي. 2 تايمز 4 8، 3 تايمز 4 12. طيب بما ان في نيجاتيف فالانسرز عندي برضه يا مستر هتكون بالايه؟ بالنيجاتيف. بالنيجاتيف فراكشن نيجاتيف فراكشن عشان اظبط المساله عندي. بس انا مفيش نمبرز between ال 8 and 9. واحنا قلنا لما يكونش في نمبرز between التو ديجيت اللي عندي احط زيروز، يبقى احط زيرو اب اند داون، احط زيرو اب اند داون. يبقى نيجاتيف 90/120 ونيجاتيف 80/120. تعال نشوف الريزلت هيطلع لي ايه. بما ان الدينومينيتور كله 120 فانا هكتب 120 and 120 والنيجاتيف كتبتها. النمبرز اللي between ال 80 and 90 ممكن نكتب 81، ممكن نكتب 85. اي تو نمبرز between ال 80 والايه؟ وال 90. كده حلينا نمبر 2. تعالوا نشوف نمبر 3. نمسح ده كله كده وتعالوا نشوف يلا نمبر 3 بنحلها ازاي. قال لي نفس الاكزامبل بما ان هي في نفس السؤال يبقى نفس الاجابه. 0.3 قال لي 0.3 دي عشان نخليها فراكشن هتكون 3/10 واشتغل بقى ايزي جدا. يبقى هنا 3/10 وهنا 3/5. اشوف ال5 دي ينفع تكون 10؟ قال لي يس ال5 ممكن ينفع تكون 10 تايمز ايه؟ تايمز 2. بس انا عايز اعملها يا مستر بالطريقه بتاعتنا بما ان التو دينومينيتورز دول توينز يبقى انا هعمل هنا تايمز 5 وهنا تايمز 5 وهنا تايمز 10 وهنا تايمز 10. مش غلط صح، هيطلع لي برضه نفس الريزلت والريزلت بتاعي يكون مظبوط. تعال نجرب كده اهو. 3 تايمز 5 15، 5 تايمز 10 50، 3 تايمز 10 30، 5 تايمز 10 50. اقدر دلوقتي اطلع numbers between 15/50 and 30/50. اي تو نمبرز بقى ممكن نختار 16/50 ومثلا 20/50. دول كده الانسر ايه؟ تو انسرز بتوعي. تعالوا نفس الاكزامبلز دي يا مستر هنلاقيها هنا تاني بس بدل ما يقول لي write two rational numbers ده write 4 rational numbers between each of the following pairs of numbers. number 1 half and 11/12. هكتب الهاف هنا اهو زي ما متعودين وهنا 11/12 وابدا اشوف هخلي التو دينومينيتورز دول بما انهم توينز اخلي هنا تايمز 12 اب اند داون وال12 دي اعمل لها تايمز 2 اب اند داون. وتعالى نشوف الريزلت بتاعنا يلا.
1 times 12 equal 12 2 times 12 equal 24. انا بعمل ده كله عشان اخلي الدينومينيتورز يكون زي بعض. 2 times 11 22 2 times 12 24. طيب دلوقتي اقدر اطلع 4 numbers between 12 over 24 و 22 over 24. Yes, after 12 13 يبقى 13 over 24. 14 over 24. 15 over 24. 16 over 24. ده كده الانسر ايه بتاعي. او ممكن اختار اي 4 numbers تانيين between 12 and 22. طيب تعالوا نشوف نمبر 2. مسائل بسيطة جدا وسهلة جدا. نمبر 2 بيقول لي ايه؟ بيقول لي نيجاتيف 4 over 9 ونيجاتيف 5 over 9 سوري over 6. انا افتكرت مجهزها لي، لا ده طلع بيلعب معايا. طيب انا برضو سهلة بالنسبة لي. ال 9 دي اعملها تايمز 6 and تايمز 6. ال 6 دي اعملها تايمز 9 and تايمز 9. تعال نشوف يلا الريزلت اللي هيديني ايه. النيجاتيف اهي 4 تايمز 6 equal 24. 6 تايمز 9 6 تايمز 9 بكام؟ يعني 54. نفس الكلام هنا اهو 5 تايمز 9 45. 6 تايمز 9 54. تعال نشوف ايه النمبرز اللي بتوين ال 24 and 54. اختار اي 4 نمبرز بس لازم يكونوا بالنيجاتيف. يبقى نيجاتيف 25 over 54. نيجاتيف 26 over 54. نيجاتيف 30 over 54. نيجاتيف 31 over 54. ممكن حد يختار 4 نمبرز غير ال 4 نمبرز اللي انا مختارهم والريزلت بتاعه يكون صح. ازاي يا مستر؟ ما احنا قايلين ان between any two numbers there exist infinity numbers. فعادي ممكن اي حد يختار نمبرز مختلفة جدا بس لازم يكونوا between ال two fractions اللي عندي. طيب تعالوا نحل نمبر 3. نمبر 3 ممكن نحلها باي لوجيك مفيش اي مشكلة خالص. نمبر 3 0 and 3. ايه النمبرز اللي between 0 و 3 ممكن نحلها على طول. قال لي ممكن اختار 1. هو عايز 4 numbers and 2 و 2.1 مثلا 2.2 2.3. دي كلها numbers between 0 وال 1 والنمبرز دي rational numbers اللي هي بتكون fraction او decimal او whole numbers. دي كلها عادي. فالموضوع ده سهل جدا جدا جدا. طيب ده كده كان الليسون بتاعنا. الليسون 2 بسيط جدا في نفس الوقت مهمه جدا. دي كانت اسئله المعاصر كلها. تابعونا ان شاء الله عشان نكمل بقيه الفيديوهات. شكرا.